يا حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ عساكم بخير وصحة وسلام. شرح اليوم راح يكون عن افخم 3 حركات نصوص شاشة سوداء. جميع حساباتي بالوصف، اللي يريد يسألني عن شيء، المهم اي شيء ما فهم ارسلني عليهم وبس. لا نطول بالمقدمة، يلا نبدأ بالشرح. بعد ما تدخل برنامج لايت موشن راح تفتح مشروعك، تضيف الأغنية وتضيف النصوص، تكتب النصوص وتضيف الأغنية اللي بدك تصمم عليها. تجي الأول نص، تجي الموفن ترانسفورم، الخيار التالي تضغط كيفريم من هون وكيفريم من هون وتسحب تحت. والآن راح تجي تضغط له هذا الجراف، مثل ما تلاحظون تخلي هذا الجراف راح يكون على هذا الشكل. تجي تضغط له نسخ هيك، وتجي تجيب هاي اللقطة وتجي تسحب منه الانتقالات اللي بيه، تحذف الانتقالات اللي بيه وتجي تخلي تحت اللقطة من هون. وتجي لهاي ما تفارق نفس النص اللي بالأول، هاد ما تفارق. وتجي تكتب ما وحدها، وتجي تكتب وتسحبها فوق النص، فوق هذا النص. وتجي تكتب الحرف الثاني تفا، هذا تفا على هذا الشكل، وتجي تخليه فوق النص الثاني هيك. وتجي تخلي نص ثالث تفا حرف الراء على هذا الشكل، وتخلي كذلك لفوق تقريبا هيك. ونسخ آخر وتكتب هذا على هذا الشكل، حرف الكا على هذا الشكل، وتختار هذا وتختار هاي العلامة وتسحب كذلك لهون. الآن تجي تسحب النصوص بالكامل، تجي تسحب اللقطات تاعك على هذا الشكل، وتجي تخلي هذا عيني تخليها تحت. والآن نجي نخلي كيفريم من هون وكيفريم بالبداية، وتجي تسحب هذا الكيفريم، تسحب هذا النص تسحبه لفوق، هذا النص تسحب لفوق على هذا الشكل. وتجي هذا كذلك نفس الشي، كيفريم وكيفريم، وتسحب هذا الحرف تسحبه لهذا الجانب كذلك، هاي الزاوية اللي باليسرى تحت. ومن هون كذلك تحط كيفريم وكيفريم وتسحب هذا كذلك لهون. ومن هون كذلك كيفريم وكيفريم وتسحب اللقطة فوق، تخليها تقريبا هيك، تخليها من هون مثل ما تلاحظون كيف راح يصير. ومن هون كذلك هذا النص عيني تخلي كيفريم، تجي موفن ترانسفورم الخيار التالت تضغط كيفريم وكيفريم وتسحبه تحت. والآن راح نخلي نفس الجراف، هذا الجراف نخلي هذا الجراف يكون حاد شوي. وتجي من هون كذلك تعطي باس للجراف، جميع اللقطات تدي لها باس، جراف ممتاز. تعطي باس للجراف مهم جدا على هذا الشكل، مثل ما تلاحظون نشوف كيف راح يصير. والآن راح نجي نكبر شوي هاي النصوص، نكبرها شوي حتى نخليها اللقطات الأخرى، نكبرها شوي هيك. وراح نجي الآن نضيف نص آخر اللي هو أنت اكتب حقوقك أنت وكيفك. المهم أنا أكتب حقوقي من حرف الإس وتختار هذا الخط، المهم خط اللي يناسبك أنت وكيفك. هذا خط اسمه نوت وورد. المهم هذا الخط راح تلقاه بقناة التليجرام لأنه الكثير يسأل عنه. وتجي تخليه هيك، وتخلي الحرف تخلي لفوق، تخلي هيك. والآن تضغط له تكرار وتسحبه لهذا الجانب، وتكتب حرف التي
على هذا الشكل، وتنسخ كذلك وتجيب لهون كذلك وتكتب حرف الأو ستوف. المهم تكتب حرف الأو يكون صغير أو نخلي أكبر هيك أحلى، وتخلي بين هون وتسوي له تكرار مرة أخرى ستوف على هذا الشكل، وتخلي اف حرف الاف نخلي معني سكيل على هذا الشكل، و نجي نقص اللقطات على قد النصوص، تقص هاي اللقطات وهاي اللقطات كذلك. نحذف الزيادات على هذا الشكل. المهم تحذف جميع الزيادات، مثل هذا راح يكون هيك راح يدخل هيك، ومن هون راح يدخل هيك. مثلا هاي حرف الاف ما نخلي بالزاوية شوية هيك، وحرف التي صغيرة كثير، نكبرها شوي حتى تكون على قد النصوص. المهم تخليها هيك. والآن راح نجي لهذا الأربعة نجمعهم في جروب. هذا الجروب تجمعهم في جروب، وهذا كذلك اللقطات تجمعهم في جروب. مثل ما تلاحظون راح تصير هيك، يصير هيك. ومن هون تسوي من هون تأكد ان هذا هو بالنص. هاي النقطة تأكد انها بالنص، لان مرات النقطة تكون هي هون، تأكد انها بالنص يعني بالمركز، تكون بالمركز ورجع على طبيعتها على الشكل. تجي الخيار الثاني تدات نقطة وتدات نقطة، وتسوي دوران ناقص 180، وتخلي هذا الجراف على هذا الشكل، وتدات له كابي. وتجي اللقطة الأخرى تجي تأكد كذلك أنه بالنص. هاي اللقطة مثل ما تلاحظون الآن ما موجودة بالنص، خلي شوي بالنص هيك. وتجي الخيار الثاني نقطة ونقطة، ونسحب هيك ونسحب، نخلي هذا الجراف ينام على هذا الشكل. مثل ما تلاحظون راح يصير هيك. شوف كيف راح تصير الحركات، راح تصير هيك. والآن راح نجي نضيف شيكات. هذه الشيكات راح تلقى هذا المشروع بقناة التليجرام، عبارة عن مشروع شيكات. تجي لهون تخلي الشيك بالبداية، تخلي الشيك هيك، نهدف التلز مثل ما تلاحظون. ومن هون النص الثاني كذلك تخلي هذا الشيك، والنص الثالث كذلك تخلي الشيك على هذا الشكل. والآن راح نجي لهذا الشيكات، شيك فوق اللقطة تنسخه كذلك، وتجي فوق اللقطة تاك تسوي مربع فوق اللقطات، وتقص على كل نص، كل بداية نص والنهاية تقص. الآن تخلي هيك مثل ما تلاحظون كيف راح يصير. من هون كذلك تخلي هيك، ومن هون كذلك تخلي هيك، وراح تصير معك حركة فخمة وقوية. المهم إذا كنت تريد تضيف إضاءة فوق، تضيف إطار آخر تخلي عليه كامل النصوص. فقط علمك كيف تسوي إضاءة. تيجي لهون إضاءة المهم إضافة الكابي باكجراوند، هاد تخلي تأثير الكابي باكجراوند، وتجي تضيف هاد الماء، وتجي تضيف شو اسمه هذا. المهم تأثير، ما أدري شو اسمه بالعربي. المهم هذا التأثير هذا
وتجي تخلي على هذا الشكل وتجي تنسخي. او هاي الزاوية صراحة ما عجبتني هاي الزاوية. نخلي الزاوية هاي تقريبا، نخلي هيك وتعملها نسخ ونسخ 3 مرات. تجي تخلي هيك وتجي تحذف هاي وتضيف تأثير آخر اللي هو التأثير هذا مع البلور، وتخلي تقريبا هيك. وتجي تخلي هذا الخيار. والآن راح نجي نضيف التأثير اللي هو تأثير مع الألوان اللي هو هذا. تخلي تقريبا إيميل للبنفسج على هذا الشكل. تضغط له كوبي. تجي كذلك لهذه اللقطة الثانية تضغط له باست ويكون يصير المهم إيميل اللون الأحمر من هون. تلاحظون حركة بسيطة. المهم إضاءة بسيطة. يمكن لك انت تسوي إضاءة قوية أكثر مني. المهم بس نكمل بها الشرح. وتجي تحفظ اللقطات تاعك من المعرض. ومبروك عليك اللقطات الجديدة يمكن لك تستعملها. وهذا شرح اليوم والشرح القادم. والسلام عليكم.